هكا نتحصلوا على ألذ crème dessert سهرية سيدي رمضان. توا باش نصبوا 700 مليلتر حليب، 3 مغارف كبار نشاء، مغرفتين كبار كاكاو، نزيدو مغرفتين كبار سكر. نحط الكسرونه على الغاز ونقعد نحركو. نزيدو زوج طوابع شوكولاته، مغرفه كبيرة crème fraîche، ونحركو حتى تذوب بالمغرفه. نحطو 100 مليلتر حليب بارد، sachet crème chantilly، نركزوهم حتى يطلع. هكا يكون القوام نتاعها. توا نزيدو الباقي نتاع ال crème fraîche. توا نخلطوهم مع بعضهم حتى يتمازجوا. توا غلفناهم باش نخليهم يرتاحوا في الفريجيدير مدة 5 سوايع.